كريم كنت شريكي انا، كريم الكانغ لاكو تهضروا عليه. انا كي سبيت كريم ما كنتش نعرفو، jamais تلاقيت به كريم، jamais تلاقيت به، ما نعرفوش كاع كشخص، ما نعرفوش. شايف كيفاه العيب؟ اذا انا جزت معاه في حصة كيما شي عباد جازوا معاه في حصة وضحكوا له في وجهه وانتيك خويا كريم وبيا كدا منا، ومن بعد داروا عليه. شريك انا ما كنتش نعرفو كي سبيتو، بصح كي عرفتو سلام عليكم، ما زيدش نسبو. وانسان انتيك شريكي، ماكش اللي يكذب عليك. انا كي شفت انسان انتيك سلام عليكم، normal. تسمى لازم شغل هكا نبقى فيها شاد فيها، درت عبسة غلطه نبقى غلط طول حياتي، نبقى غلط باش نبان les hommes. لا لا شريكي، انا normal. ولا شغل مليحة مروان قروابي، شفنا عليه دار مروان قروابي فيديو كاع امنوه، قال لك وقال الحق وكدا منا. شريكي انا ما غلطش وما حشاوها لي وما نيش نادم كاع. هيتيك لازم t'assumer كي دير عفسه تكمل فيها شريكي، ما تقولش وغلط وحشاوها لي شريكي، هذه ما كاش منها شريكي. والله اللي هو ربي غير كريم الكانغ، كريم الكانغ والله غير شت كيما الهضرة هذه كاع اللي تدور شريكي. يا خويا انا كي تلاقيت به والناس او دار فيديو البارح نسيت اسمه شكون يهضر في ال sujet تاع كريم وقروابي، قال لكم بلي انا ما نتفاهمش مع كريم، بصح قال لكم كريم انسان مهما اي حاجة ما يطيحلكش وما يخسرلكش وما يربحلكش العيب وما يديرلكش عفايس مقود. يا خويا انا شفت فيه هادو الخصايل يا خو، طيحت له غلط، هذه هي شريكي normal. دوك العيب لعيب، عباك لعيب وين راهو لعيب؟ كي تغلط في عفسه في حق واحد وتقول انا ما غلطتش فيكش عفسه. و les principes عباك وين راهم صاحبي؟ les principes هم في الجامع، كلام ربي والنبي، هادو هما les principes. كي تشد في كلام ربي وتشد في كلام النبي هادو هما les principes. déjà انا كي راك تغني دير فيها عفسه حرام، على بالنا بلي عفسه حرام، وراه ال principe هناك دير فيها عفسه حرام، وراه ال principe كي تشرب وانت contre الدولة وكذا déjà دير فيها عفسه حرام شريك. تسمى les principes باينين. والله ال principe كي مربي شعرك ومخليه حتى لهنا، وين راه ال principe؟ تحكي شريكي les principes في الجامع شريك، كلام النبي وربي.